البنت اللي في الصورة دي اسمها سماح، عاشت حياتها منغمسة في أبشع صور الخيانة والغدر والحسرة. كان ممكن تبقى حكايتها عادية، بنت من الصعيد بتتجوز وتعيش وتربي عيالها، لكن نصيبها جرها في سكة ملهاش آخر، سكة كلها وجع وسكوت، ونهاية لما تيجي متأخرة. بنروح لصعيد مصر، قرية الحواتكة، سنة 1945 في عز حر أغسطس، في قرية بسيطة من قرى منفلوط بأسيوط. كانت بتعيش عيلة فقيرة، فلاح بسيط اسمه عبد العظيم ومراته زينب، وست صحتها على قدها والتعب دايما على وشها. عندهم 3 بنات، أكبرهم سماح، بنت عندها 18 سنة، جميلة بجمال ربنا، عيون سودة زي ليل غيط الذرة، شعر طويل مرخي على ظهرها. سماح ما كملتش تعليمها، لكن كانت بتعرف تفك الخط كويس. لحقت تروح الكتاب في أول عمرها قبل ما يتقال لها البنت مكانها بيت جوزها، ورغم كده كانت بتعرف تكتب كلمتين وتقرا بالعافية. لكن عقلها بقى كان صاحي ومفتح أكتر من بنات كتير متعلمين. سماح كانت هي اللي بتودي الغدا لابوها في الارض بدل مامها اللي كانت تعبانه اغلب الوقت، وكانت الارض اللي بيشتغل فيها ابوها تبع سلماوي بيه، اغنى واحد في البلد، عنده اراضي بتمتد شرق وغرب البلد، وعنده ابن متعلم في القاهره اسمه ممدوح. كان بيجي في الصيف كده يباشر العمال بنفسه. في يوم بقى سماح كانت ماشيه بالغدا وشافها ممدوح، ابتسم لها وسألها عن اسمها، هي اتلخبطت وردت وهي باصه في الارض. ومن هنا ابتدوا يتكلموا كل مره، وبقى في ما بينهم علاقه، عشه صغيره في اخر الغيط معموله من جريد النخل، كانت بتجمعهم. شهور ماشيه وسماح بتخدع اهلها وبتقول انها بتطول علشان الغيط بعيد، وابتدت العلاقة ما بينهم تتوطد أكتر لحد ما وصلوا لعلاقة محرمة، وسماح مستمرة فيها ومش مقدرة خطورة الطريق اللي ماشية فيه. لكن بمرور الوقت سماح حست بتعب، جسمها بدأ يضعف وعيونها غارت وكأنها شايلة جبل. وفي يوم همست لأختها الصغيرة نعمة وهي بترتجف إنها حامل ومش عارفة تعمل إيه ولا تتصرف ازاي، ولو ابوها عارف هيقتلها. فقررت في يوم وهي بتقابل ممدوح انها تصارحه بالحمل، وبخها جامد وقتها وقال لها كل حاجه كانت بخاطرك ومش غصب عنك. وكان رد فعله عنيف قوي عليها، قال لها لو حد سالني هقول انك بترمي بلاكي عليا، والعشه دي ما تجيش فيها تاني ولا انا حاجي. وبالفعل سافر لدراسته وما رجعش البلد تاني. في الوقت ده نعمة أخت سماح كانت مصدومة وخافت عليها لا تعمل في نفسها حاجة، فقررت إنها تروح تكلم أمها وتحكي لها على كل حاجة يمكن تلاقي لها حل. زينب طبعا لما عرفت انهارت، وكانت عارفة إن نتيجة الفعل دي في مجتمعهم نهايتها القتل وغسل العار. دخلت على سماح وفضلت تضرب فيها وتعيط، وقالت لها جبتي لابوك العار، ابوك لو عرف هيدفنك بايده. الكلام وصل للناس بشكل غير مباشر. الستات في القرية كانوا بيتهمسوا على سماح لانهم شافوها خارجة من العشة اكتر من مرة، وبعدها بيخرج ممدوح، والناس بدأوا يتهمسوا وعمها سمع وما سكتش. دخل على اخوه عبد العظيم وقال له الناس كلها بتقول بنتك جابت لك العار، لو الكلام ده صح انت عارف واجبك. عبد العظيم ما اتكلمش، لكن نظرته كانت كلها شر. زينب بعدها من الخوف قررت تهرب بنتها لانها عرفت خلاص مصيرها. اديتها عنوان بنت خالتها في بورسعيد و50 قرش، وقالت لها اركبي اول قطر ابوكي مش هيسكت. بعدها في محطة بورسعيد في سبتمبر سنة 1945 سماح نزلت من القطر ماسكة الورقة في ايديها ومفيش في جيبها غير دعوة امها. دورت على الست نجية، سألت اهل الحارة، لكن الإجابة إن نجية نقلت من بيتها من 5 سنين بعد موت جوزها، ومحدش يعرف عنها أي حاجة. وشوشهم كانت جامدة ومحدش عرض عليها منهم إنه يساعدها، وكانوا بيهمسوا كده لبعض إنه محدش يعرف عنها حاجة وأكيد هربانة من أهلها. سماح بعدها انهارت وقعدت على الرصيف، لا عارفة تروح فين ولا تقدر ترجع. في الليل شافها راجل في نص التلاتينات كده اسمه يوسف، ساكن في شارع الفارما. الراجل ده أرمل، مراته ماتت من 2 سنين. سألها لو محتاجة مساعدة، ردت وقالت له كنت جاية لحد ما لقيتهوش. بعد ما سابها ومشى حس ان دي مش شهامة منه، ورجع سألها طب انت هتباتي فين؟ قالت معرفش. يوسف قال لها تيجي تبات في أوضة عنده. البنت طبعا وافقت لان ما كانش عندها اي خيار تاني. دخلت البنت ويوسف دخلها اوضته، وقعدت ايام في اوضتها ما تخرجش منها، وخاصة ان الأوضة ليها حمام مستقل عن البيت. كان يوسف بيحط لها الاكل قدام باب الأوضة، وكان محترم جدا معاها وعاملها بآدمية، محاولش يتعرض لها ولا يأذيها في يوم.
فضلت سماح ساكتة لحد ما في يوم حطلها يوسف الأكل الصبح وما خدتهوش، ورجع من شغله بالليل شاف الأكل زي ما هو. يوسف بقى قرر إنه يخبط عليها لكنها ما ردتش عليه. قرر إنه يدخل يشوفها، لقاها مغمى عليها. خدها على مستوصف سانت ماري في بورسعيد. الدكتور قال البنت دي حامل ولازم تاكل وتتغذى. يوسف حس بصدمة، ازاي حامل؟ طيب فين جوزها ولا أهلها؟ وكرسوا فيها تساؤلات كتير، وابتدى بعدها يهتم بيها ويأكلها. هي حست انها بقت عبء عليه، فقررت تخرج من باب اوضتها وتحاول ترتب البيت وتعمل هي الاكل بنفسها. واكتشفت من الصور اللي متعلقة على الحيطة ان يوسف مش نفس ديانتها، لكن ما اهتمتش. يوسف رجع وكان مبسوط جدا انها خدت على البيت، وعدت ايام وشهور ويوسف كان لطيف جدا معاها بدون ما يتعدى حدوده، وابتدى يحبها وهي كمان حست بيه وبلطف وحسن اخلاقه، وكان حب متبادل بينهم بكل احترام، ومحاولش يسألها عن ظروفها. لكن هي بقى اللي قررت انها تحكي له على كل حاجة، عن ابن البيه، عن الحمل وعن الهروب، عن القطر، عن الضياع. يوسف قال لها اللي فات مات واللي جاي ربنا هو اللي عالم بيه. بدأ يوسف يتعاطف معاها اكتر، ولما جت لحظة الولادة خاف يوديها مستشفى ولا يجيب داية علشان ما يتفضحش أمرها في الحارة اللي ساكنين فيها. ولدها هو بنفسه، وقرر إنه يكون جدع معاها لآخر لحظة. سجل الولد باسمه مايكل يوسف بطرس، لكن هو ما كانش أبوه، كان مجرد راجل أنقذ روح تايهة في الدنيا. سماح حست إنها خرجت من مصيبة وداخلة على مصيبة أكبر، وده بعد ما يوسف عرض عليها الجواز. لكن اختلاف الأديان كان عائق كبير بالنسبة لها، ودينها مش هيسمح لها ولا يعترف بالجوازة دي، وإن ده ممكن يكون بداية نهايتها اللي هربت منها زمان. بعد 40 يوم من ولادتها لابنها، سماح قررت تمشي. حست إنها هتقع في نفس الغلط وإنها هتتعلق بيوسف أكتر، وساعتها الحكاية هتتلخبط. قررت تتخلى عن الشخص اللي حبته وعطف عليها وكان أحن عليها من أهلها. وفي يوم يوسف كان في الشغل وسماح هربت، سابت الولد وكتبت ورقة صغيرة بخط يكاد يكون مفهوم: سامحني معرفتش أكمل، وخرجت من البيت للمجهول. يوسف رجع لقى الورقة والولد نايم. كانت صدمة كبيرة، ازاي سماح بعد كل اللي عمله معاها تسيبه وتمشي، وكمان تسيب ضناها بالسهولة دي؟ ويا ترى راحت فين؟ أسئلة كتير خطرت بباله. وكمان الطفل ده اللي اتعلق بيه وحبه هيتصرف معاه ازاي؟ مسك الولد بعد صراع مع نفسه وقرر انه يوديه الكنيسة، لكنه رجع وقال لنفسه انا اللي هربيه احسن من امه. في القاهرة وتحديدا في حي شبرا سنة 1946 سماح وصلت هناك عن طريق سواق طيب اسمه متولي، وقفته على طريق بورسعيد القاهرة. رق لحالها بعد ما طلبت منه يوصلها للقاهرة وما كانش معاها فلوس. حكيت له في الطريق ان ملهاش حد ومحتاجة بيت او اوضة تنام فيها. اخدها متولي بيته اللي كان ساكن فيه هو وعالية مراته وابنه عادل عنده 22 سنة. مراته عالية استغربت في الاول وسألته دي مين؟ قال لها دي بنت تايهة خليها عندنا، ملهاش مكان تنام فيه والشوارع مليانة ديابة بشرية، واعتبريها زي بنتك. برغم ان عالية كانت ذكية ولماحة، لكن انخدعت فيها، خاصة ان سماح ألفت لهم قصة وقالت ان اسمها سميرة وان اهلها غصبوها تتجوز راجل اكبر منها ب20 سنة، وده علشان تخلف له ولد، وهو متجوز 3 ستات غيرها. وبعد ما خلفت اخدوا منها الولد وطردوها بعد 40 يوم من ولادتها. التمثيلية كانت محبوكة جدا من سماح، وللأسف صدقوها وفتحوا لها بيتهم وقلوبهم. عالية كمان حبتها وحست انها بنت غلبانة ومنكسرة، وطبعا سماح مثلت الدور بإتقان. وفي يوم قالت لجوزها انا هجوزها لابني عادل. رفض متولي، لكن بعد مدة اقتنع واتجوزت سميرة من عادل، وقررت تعيش حياتها في سلام. وحست ان ربنا كرمها وخلاص نسيت اي حاجة عن ماضيها، واتعاملت مع اهل جوزها بطيبة وانكسار، وخلفت منه امجد، والبيت فرح بيه وابتدت العيلة كلها تتعلق بيه. عدت بقى السنين ومات متولي وبعده عالية. امجد اتخرج من معهد المساحة سنة 1963 واشتغل في شركة مقاولات. نرجع بقى ليوسف اللي بقى راجل كبير عنده 56 سنة وعايش مع ابنه مايكل، نفس الطفل اللي رباه واللي سماح سابته من سنين. في الشركة اللي كان شغال فيها أمجد، صاحب الشركة اكتشف ان في اختلاس في شركته خسروا مبالغ كبيرة، وجمع كل موظفين الشركة وقال لهم انه مش هيتساهل مع اي حد هيكتشف انه سرق. امجد وصل الشركة متأخر يومها وما كانش فاهم ايه اللي بيحصل. دخل المدير وابتدى ان هو يتهمه بالاختلاس، وقال له انه هيعمل لجنة تكشف المختلسين في شركته. كان امجد وقتها مهمته في المواقع وما كانش له دخل باي سجلات او حسابات مالية،
وحب يوضح وجهة نظره لصاحب الشركة، لكنه ما سمعلوش وطرده بصوت عالي من المكتب وقال له كلكم خونة. وده كان على مرأى ومسمع كل الموظفين. وتاني يوم الصبح بيجوا موظفين الشركة وبيكتشفوا وجود جثة صاحب الشركة مقتول ب10 طعنات بسكين، ولقوا جنبه أداة الجريمة. جات المباحث ورفعوا البصمات وعملوا تحقيق مع كل موظفين الشركة وأماكن تواجدهم وقت حدوث الجريمة، وبمضاهاة بصمات كل موظفين الشركة كانت بصمة أمجد هي المطابقة على سلاح الجريمة، وتم القبض عليه في ذهول كل الموظفين. الخبر وصل لسميرة أمه وكانت في حصر على ابنها، وهي متأكدة إنه ما يعملش كده أبدا. أمجد قرر إنه يتكلم وقال إنه لما صاحب الشركة زعقله وأهانه قدام الموظفين قرر إنه يروح المخزن ويسلم كل الأوراق والخرايط والمعدات اللي معاه واللي خاصة بشغله ويسيبها هناك. ودخل المخزن وشاف صاحب الشركة مرمي على الأرض مطعون، وعينيه كانت بتقوله انقذني، كانت لسه السكينة مغروسة فيه. وحاول أمجد يخرجها من صدره محاولة منه لإنقاذه، لكن في اللحظة دي مات صاحب الشركة وأنفاسه اتقطعت. وحس أمجد إنه ورط نفسه، فقرر يهرب من المكان وقال والله ما قتلته. الأدلة كانت كافية لإدانة أمجد في جريمة القتل. وفي جلسة النطق بالحكم على أمجد حضرت أمه سماح في حالة انهيار وأبوه عادل. وفي الوقت ده دخلت زوجة صاحب الشركة واسمها مارلين وطلبت انها تتكلم لان عندها اقوال هتغير مسار القضية. وكانت المفاجأة لسماح لما عرفت ان صاحب الشركة المتهم فيه ابنها اسمه يوسف بطرس، وطلبت من عادل جوزها تشوف صورة للقتيل. وقتها الجرايد كانت نشرة صورته في قسم الحوادث. سماح كانت في ذهول لما اكتشفت ان هو يوسف اللي سابت معاه ابنها وما تعرفش عنهم حاجة من يومها. سكتت وكانت وقتها كل تفكيرها في ابنها أمجد. بدأت مارلين تتكلم وقالت ان مايكل ابنها اللي ربته من وهو كان رضيع، لكن هي مش امه. رجع يوم الحادثة ودخل اوضته وكان متوتر جدا وطلب انه يشغل الغسالة علشان عنده هدوم كتير عاوزة تتغسل. وبالفعل دخل الحمام وشغل الغسالة ونام، لكن انا دخلت لقيت الغسالة ما اشتغلتش. حاولت اشغلها لكن للأسف ما اشتغلتش. وبعدها جالي خبر موت يوسف وخلصنا العزاء، وفكرت اطلع الهدوم من الغسالة لحد ما تتصلح. واكتشفت قميص مايكل كله اثر دم، فعرفت ان هو اللي قتل ابوه وتم تسجيل اعترافها قدام المحكمة. نروح بقى لسماح اللي كانت مصدومة، معرفتش تفرح ببراءة امجد ولا تعيط على موت يوسف ولا حتى تحزن على ابنها اللي هيتعدم ومش عارف انها امه، وازاي مايكل يعمل كده في الشخص اللي رباه بعد ما هي رميته. لكن ما قدرتش تتكلم وفضلت انها تسكت ودفن الماضي مع دفن مشاعرها وحصرتها على ابنها مايكل. بعدها تم القبض على مايكل واعترف بالجريمة وقال انه بعد ما ابوه اكتشف الاختلاس والتلاعب في الاوراق قرر انه يروح المخزن ويحرقه، لكنه اتفاجئ بوجوده هناك. فيوسف قال له انت اللي بتسرقني. مايكل رد وقال له بكل جراءة فلوسك دي فلوسي، لما تموت هتبقى كلها بتاعتي. يوسف كان مصدوم ازاي ابنه يعمل كده بعد اللي عمله معاه، وانهار وقال له انت مش ابني، انت ابن حرام، وانا اللي ربيتك وعلمتك بعد ما امك رمتك وهربت. الدم غلى في عروق مايكل وطلع المطوة من جيبه وطعن يوسف 10 طعنات. سماح أو سميرة ماتت بحسرتها على ابنها بعد تنفيذ حكم الإعدام فيه. وبعد وفاة سميرة بسنتين أمجد كان حزين جدا عليها، وكان بيقلب في متعلقات أمه لقى شريط تسجيل قديم، ركب الشريط وسمع صوتها أنا سماح بنت عبد العظيم من الحواتكة. اللي حصل مش بس غلطتي، أنا بس كنت عايز أعيش. حكت كل حاجة من ممدوح ليوسف لمايكل لأمجد. أمجد اتشل من صدمته في أمه وحسرته على أخوه وأبوه اللي عاش مخدوع، وتحول حبه لأمه لكره واشمئزاز من تصرفاتها وتلون شخصيتها بالشكل البشع ده، وقرر يسلم التسجيل للشرطة. وفي اليوم اللي بعده الجرايد نزلت خبر بعنوان اعتراف بعد الموت، جريمة فضحت اللي خبته السنين. ووقتها كانت حديث الرأي العام، والناس بدأت تقول ربنا سترها طول ما هي حية وفضحها بعد موتها، لأن الحقيقة ما بتموتش.